سلام البنات، مرحبا بكم عندي في ماشين ديجا دي زد. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، تكونوا كاع غايه. اللي جبت لكم هي نوفا فيديو اللي هي مي ديرني زاشا اللي درتهم اون سو مومون، سيدير من الموا دو نوفمبر هنا. شريت لي فيتمون ليا ولبنتي. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو وان شاء الله تكون فيديو انتريسونت، سيدير تلقاو فيها صوالح تري انتريسون. وبيان سور لي في الا عجبكم لا فيديو ما تنساونيش ديروا لي كومونتير وديروا لي جيم. وسي لا بروميير فوا تدخلي لاشين تاعي وعجبوك لي فيديو تاعي وعجبتك لاشين تاعي، الا بغيتي افون دو سورتير ما تنساش تابوني في لاشين تاعي. وثاني الا بغيتي ثاني تابوني في الكونت انستغرام تاعي، روحي ضربي طلع في الكونت انستغرام تاعي اللي هو ديجا دي زد. وهذا ما كان لي فيه، ونبداو نوريكم صوالح. نبدا لكم من الاول بالقش اللي شريته تاع برا اللي ليا، ومن بعد نوريكم القش اللي شريته تاع الدار. صدق نبدا لكم تاع برا الاول ومن بعد نوريكم تاع الدار. شريت الاول لي زاكسيسوار، على خاطر ما شريتش بزاف، شريت غير هادو لي بوكل دوغي من عند الياس بيجو. نوريكم لو بري، هذا ماشي لو بري تاعه، هذا لو بري ما بغاش يدير فوكس. هذا البري اللي كان حاطه مي هو نشيته بروموسيون لو مومون مي كان داير بلاك فريداي. نوريهم لكم لو مومون اللي كان داير بلاك فريداي. هادو هما هاي راه تبان 400 دينار 40000 لو بري تاعها، مي انا ما شريتهاش 40000، شريته 25250 دينار. كان داير بلاك فريداي. انا كي شعرت بلي كان داير بلاك فريداي كان حاطهم في الكونت انستغرام، كان حاط في الكونت انستغرام تاعه بلي راه داير بلاك فريداي. جو في كونساي لي في دخلوا عندها في الكونت انستغرام، باسكو انا كيش عرفت انا ابوني عندها في الكونت، مي اشاك فوا يدير بروموسيون ما يطولش ان موا ولا يدير دي بروموسيون. على بها انا نشي عليه باسكو يدير بزاف دي بروموسيون كيما هادو 12 250 دينار وكاع درتهم. صح هادو طارولي اللي فيه هادو ودرتهم مي هادو درتهم عاود درتهم ما كحالوليش. هادي بوغ لي بوك دوغي، هذا ما شريت هاد الخطره لي زاكسيسوار. وبنتي اختي شريت لها هادو مساسيك تاع لي شوفو، شريتهم لها لي 3 باسكو ينباع هكا لي في 3، شريتهم لها لي 3 كيما هاك. نوريكم لي 3 60 دينار، صدير 6000 كيما نقولوا حنايا 6000 60 سي 6000. بغيت نوريهم لكم كي يجو هكا طوال. مشيت لها هنايا هاد لا كولور هادي نورمالمون سي راه تبانلكم بيج، مي هادي غوز، هادي غوز وهادي مارون وهذا غوز كلير، سادير فريمون كلير، سادير في لي 3 60 شابين جوها غاية في شعرها. تاني بور لي فيتمون، دوك هادو هما لي زاكسيسوار اللي شريت بور لي فيتمون. شريت صح، شريت تاني هذا لو بوني، شريته من لاباستي، شريته 50000 سي 500 دينار 50000. لقيتهم عند جينيفر كيما هكا، لقيتهم 1000 دينار. اوغوزمون ما شريتهاش، شريت من عند لاباستي. وكاين لي ماغازان راهم بارتو في وهرم، في انا شفتهم في الياسمين، في شوبو، في السونتر في اي سون بارتو. هادو لي ماغازان يبيعوا دي ستوكاج، يديروا دي ستوكاج، يبيعوا دي مارك مي موان شير، سي دي ماغازان ستوكاج. انا اشاك فوا ندخل عندهم دي فوا تلقاي صوالح ملاح، دي فوا نو. فت عند ماغازان جاي في لا ريخميستي يبيع تاني هو دي ستوكاج، لقيت عنده هاد لو بول جاي نوار وفيه دي فيل، في دي فيل بوردو. هذا سي هذا لو فيل سي بوردو، هو كاع جاي نوار وفيل بوردو. عجبني باسكو مليح بوغ سواغي هكا ولا خرجه هكا باينه ولا تخرجي تعشي ولا. عجبني، ماشي غالي فريمون، ماشي غالي 800 دينار 80000. ودي فوا تسحقي هكا دي جور دو بيل ما تبغيش تحطي عليهم دراهم، تبغي تشري هادو الصوالح مي ما تبغيش تشري حاجه فريمون غاليه باسكو ما راكش تلعبيها تو لي جور. انا هذا ما نلبسهاش تاع تو لي جور، غادي نلبسه كيما قلت لكم في لي سواري ولا هكا خرجه باينه. دوك نوريه لكم كي جاي بيان في لاكوب تاعه جاي شباب. ها هو جاي شباب، والبري تاعه كيما قلت لكم لي في سي 800 دينار 80000.
راهم هادو لي ماغازان بارتو نلقاهم. ويبيعوا ميم بور لي زانفون. انا نشوف لبنتي وشوف ليا يبيعوا فام انفون. يبيعوا دي فوا ماشي طول طون تجبري، مي دي فوا تجبري دي فوا لا. تاني كان خاصني ان بونطالون دو جين سامبل ما في حتى حاجه تاع خدمه تاع تولي جور، وكدا نشري من زارا. ومن بعد بطلت قلت لا ما نشريش انا سروال جين سامبل من زارا، نشري من اوا من ما صدق نشريه موان شير باسكو زارا سيتي 5500 جاني شويه غالي. شريت من عند ماغازان في سونتر فيل وين كاين مارشي ميشلي. هذيك الطريق كاين دي ماغازان يبيعوا صوالح تاع الكابا، قاش الكابا يعطيوهم ماغازان تاع الكابا. شريته 3000 دينار لا مارك يابي. نوريه لكم جاي سامبليفي ما في حتى حاجه صدق تاع خدمه تاع tous les jours. Voilà. المهم il est tout simple ما في حتى حاجه باينه، مي هذا il est confortable. انا نبغي كيما هكا مليح كونفورطابل تاع tous les jours تاع خدمه تلبسيه يجي مع كلشي باس بارتو. المهم ولو ديرني بونطالون شريته لي فيه شريت بالك شفتو لا فيديو اللي قبل هادي يا اون فيديو تاع لانيفرسير دو نوتر مارياج. وريتكم لا توني وريتكم ان بونطالون نوار لبسته. هذاك لو بونطالون شريته من عند زارا. في لا فيديو هذيك تاع تحويسه في سونتر كوميرسيال السينيا. ودخلت زارا وريتكم قلت لكم كاين بليزيور بونطالون وعجبني. جيتي ايزيتا اونتر جي وهذا لو نوار. من بعد قلت ماشيش انا جيب 5500 نمشي او موان نوار باسكو فيه هو سامبل نوار مي لي اوريجينال. فيه في لي كوتي فيه نوريكم كي جاي في صدق كي جاي في الاخر في الخدمه تاعه. نوريكم انا نقع لكم الساشي هكا باش تشوفوا بيان. ها ولا في الكوتي فيه هادو لي زيستراس جايين شابين دايرينهم هكا في الكوتي كاع هكا صدق طابعينه جاي شباب في اللبسه تاعه. وانا ما غاش نلبسها غير زعما مع بلازر وزعما وصب زعما بوت ولا غادي نلبسه ميم مع باسكيت وصدق نلبسه سبور ونلبسه تاني ابيي نلبسه دو فاسون. عجبني ونوار سامبل شباب. و لو بري تاعك كما قلت لكم سي 5500 ما كانوش دايرين بروموسيون. هذا 5500 سي 550000. ما كاش مومون اللي كانوا دايرين بلاك فريداي هذا ما كانوش دايرين بروموسيون. هادو بور لي تروك تاع برا شريت. دوك نوريكم شريت من لا باستي لي في شريت دو زوندروا ديفيرون بور لي بيجاما اي لي بدعيه. شريت بور موا اي بور ما في شريت دو زوندروا ديفيرون. شريت من لاباستي ومن مدي جديده. غادي نبدا لكم لاباستي شريت ومن بعد نوريكم مدي جديده شريت. من لاباستي شريت هاد البيجاما شريتها لبنتي تاع بانغوا فيها بانغوا بيها بالبونطالون. لو بونطالون جاي جور جاي كولون ما جايش بونطالون. ها ولا هنايا دوك نوريها لكم جايه فيها دي زيتوال. هاهي لا باسكو قلبتها نوريها لكم. هاهي فيها دي زيتوال. هايلا انا شريتها لها 2 زون باسكو 3 زون هي بنتي عندها 2 زون مي ما بغيتش نشريها 3 زون 3 زون جاتني كبيره بزاف. الوغ شريتها 2 زون جاتها بيان جاتها نيشان 2 زون. لو بري تاعها 1000 دينار. ولو تيسو شوفوا كي غليظ مليح تيسو تاع مشتا يدفي. شريته لها مليح صدق يدفيها. لو بري كيما قلت لكم 100000 دينار. هذا بور بيجاما لبنتي. ولي بونطوفل شريت لها اون بونطوفل شريت لها باش تجيها مع لو بانغوان باسكو بانغوان كحل. شريت لها بونطوفل هادي نوار شريتها لها 60000 600 دينار. شريتها لها 60000 تاني من لاباستي توجور من لاباستي. مي هادي ما شريتهاش ماغازان شريتها واحد برا حاط هكا في الطابله يبيع فيهم في لاباستي. شريتها 600 دينار 60000 وعجبتني باسكو هنايا جايه بلاستيك صدير هنايا قاعد تمشي لك في الماء ولا ما تمخلهاش. وهنايا تشد لها بهذا الالاستيك يتشد لها. هذه بور البونطوف تاع بنتي. وانا ليا شريت بدعيه كان خاصني بدعيه. انا ما نلبسش بزاف بدعيات لي في الدار
نفضل نلبس مي با فريمون، مي نبغي مين نروح عند الناس ولا نروح عند ما بيل فامي نغير نلبس بدعيه، مبغيش نلبس بيجاما. الوغ لبست بليتو شيت هذه البدعيه، وهذه ديجا وريتها لكم دون اون فيديو تاع، المهم دون اون فيديو تاع من رحت عند ما بيل فامي قلت لكم شنو غادي نلبس، كنت عاده كي شريتها وقلت لكم غادي نلبس هذه البدعيه شابه بزاف، عجبتني لو تيسو شباب، جاي جوغ قاطفه، جاي كيما نقولوا حنايا جاي شباب رطب، ولا صح لي طايز ماشي ما فيهاش لي طايز سي ستاندار، متلبسيها جايه بيان، ولا كولور سي روز بودري، هذه روز بودري هاي لا كاع سامبل، وهنا دوفون فيها خدمه مي ما فيهاش خدمه بزاف تاع تولي جوغ، هاي خدمتها، هاي تجي هكا نوريها لكم كي تجي، فوالا هذه الخدمه نوريها لكم، تشوفوا فيها ماشي مكطرين، صدق جايين خدمه غير خفيفه، ولو بري تاعها سي 1500 دينار 150. انا عجبتني عجبتني باسكو خدمتها الموتيف جاي شباب بلو نوي بالغوز، وجايه زعما مسطوره وشابه، وثاني زعما جايه دفي ماشي رقيقه. شريت معاها اون بونطوف الغوز ثاني من لاباستي، هادو كاع شفتهم لاباستي، شريتها في الغوز، شريتها 800 دينار 80000. نوريها لكم، هيا لا هنا مقطعه باسكو انا ما قصت، باسكو هي نورمالمون تجي طويله وانا غبنتني طويله بزاف، الوغ ما قصت. نوريكم هذه هنا ماش شويه خسرت، نوريكم هذه قطعتها ما زالت مليحه، هيا لا هاي كي تجي محلوله من الدوفون، باسكو راها طوندونس يجو محلولين من الدوفون. شريتها 800 دينار، وهاد لا كولور سي فيو روز، جاي بلو فونسي على الغوز تاع البدعيه، سي توجور دو روز بودري، مي هذا بلو فونسي على هذا. عجبتني، شريتها 800 دينار، مي ما شريتهاش من الطابله، شريتها من المغازان، باسكو تاع الطابله ما كانوش كاينين كيما هكا لي موديل، كانوا كاين عاد اخرين وما عجبونيش. تاع الطابله يبيعوا 550000، مي انا ما عجبونيش لي موديل، واللي كولور كانوا كاينه في النوار، انا ما بغيتش نشري وحده نوار، بغيت وحده في الغوز بودري. هادو بوغ لي تروك اللي شريتهم من بدي جديده، دوك بليتو من لاباستي. دوك نوريكم الصوالح اللي شريتهم من بدي جديده. من بدي جديده لي في شريت بيجاما، شريتها ماغازان من بدي جديده، لقيتها 2000 دينار. رحت بدي جديده انا ولا فرانجين، رحنا باغ ماتيني، رحنا نشرو، هي رحت شريت لي تروك ولا رحت معاها تاني نشري، وعجبتني هاي عجبني البيجاما، لقيتها 2000 دينار. ما بغاش ملحن، ما بغاش ينقص لنا، سوا ديزون كانوا 2500 وردهم 2000 دينار. ابخي لا سي فري ولا لا ما على باليش، المهم بينه بين مولاه. هذه هي نوريها لكم، هذه هي لو بيجاما اللي شريتها، لا كولور سي روز بودري، ولا طاي سي شريتها طاي اكس ال 2000 دينار. نوريكم بونطالون، انا لي بيجاما ما نشريش صدر كولون، نبغي البونطالون علاه باش سي كونفورطا في الدار. ها هو لو بونطالون، جاي تيسو تاعه جوغ فولور جوغ قطيفه، ومن تحت شو كي جاي لي فيه، نوريلكم من تحت جاي هكا كي شغل هنا ملموم. انا نبغي هكا بونطالون، ما نلقاش كيما هكا بزاف لي موديل، مي نبغي هكا بونطالون من تحت يجي ملموم، او موا هكا تقدي تلبسي في الدار، ديري ميناج، هذا ما يطيحلكش، ملي يكون ملموم ما يطيحلكش، ما توشيلكش الماء، سورتو ملي تكوني ديري ميناج طاقه الماء تو. هادي سي ميو بيجاما كيما هكا البونطالون. وثاني شريت اون بونطوفل معاه، لي بونطوف اللي راهم طوندونس دروك سي هادوك لي بونطوف اللي يجوا محلولين من قدام، دوك نوريكم يجوا هكا، سيدير دوفون يجي محلول. هاد لا بونطوف شريتها 950 دينار من عند ماغازان لي هذيك الطريق اللي يبيعوا فيها لي شوسور، سيدير طريق طويله في مدينه جديده يبيعوا فيها غير لي شوسور. لو بروميي ماغازان كان حاطهم 95، تاني ما نقصليش، سادير البري تاعها ما نقصليش 95. حاجه مليحه سكو لا سيمين
جايه كومبونسي وجايه هكا، جايه مليحه اون بلاستيك تاني، تقدر تقدري في الدار تقدر تستعمليها ما تدخلي حنا نقولوا تديري بها الميناج صوالح هكا زعما تكوني تسيقي ولا الماء ما تخافيش، صديق اون بليس مرفوده صديق ما توشيلكش الماء. هذا وجايه نوار، شيتها نوار وفيها الكري باش تجيني صديق اسورتي مع البيجاما. هادو من دي جديده اللي انا شاشيت، دوك نقول لكم شاشيت لبنتي ثاني، شيت لبنتي من دي جديده. من دي جديده اللي في شيت بيجاما لبنتي. كنا خارجين سي بون، كان واحد كيعيط في الطابله يبيع دي بيجاما 500 دينار 50000. حنايا ما شيناش باسكو 500 دينار ماغري كو سي فريمون لي با شير، مي شريتها على حاجه اخرى باسكو لو موتيف اللي فيها لو ديسان انيمي بريفيري تاع بنتي دروكا تبعها بزاف، سي ماشاي ميشكا. هذا لا كولور سي فير دو، يبان لكم جو سي با كي راه يبان لكم، مي هذا سي دو فير دو راه ماشي يبان غايه. و جو بونس بلي ماشي غير بنتي، بزاف لي زونفون راه يبغوا ماشا ميشكا باسكو اشاك ندخل المغازان نشوف لي بارون يسقسوا على ماشا ميشكا. ولو بونطالون جاي هكا فيه لي بتي فلور، ولا فيريتي سدير كوميم 58 تحقريها تقولي بيجاما ماشي مليحه، مي كوميم مي قاعده نتوشي لو تيسي مليح، جاي بيان. ها فوالا جاي اون كوطون مي جاي بيان، بيجاما تاع رقاد ترقد بيها ماشاي ميشكا 500 دينار ماشي غاليه. هادو هما الصوالح اللي شفتهم من دي جديده، وبغيت نوريكم واحد البدعيه ما شريتهاش، جابوها لي كادو من عمرها، مي كوميم عجبتني وبغيت نوريها لكم، بغيت نبارطاجيها معاكم وتشوفوها. دوك نوريها لكم، جابوها لي كادو، جابوا لي معاها جابوا لي دي تخيك هكا لبنتي، جابوا بنتي هذوك مسايس، جابوا لها ديك جوغ اباري فوتو زعما، جابوا لبنتي وجابوا لي ليا، وجيت تالمون كونطونط. لي في هذه هي البدعيه اللي جابوها لي كادو من عمرها، نوريها لكم. هايلا تجي هكا نوريكم. المهم هذه هي تجي هكا من تحت، تجي من تحت كيما هكا، شي تاعها شابه بزاف، وهكا تجي من الدوفون، جايه سامبل مي جايه شابه. لو سي بروبليم سو طويله بزاف، غادي نقصها، غادي نديرها سور ميزور، وهذه سور غادي نلبسها في الصيف باسكو شابه، التيسيو تاعها شباب ولا لي كولور اللي فيها شابين، وجايه بارده تاع صيف، غادي نقصها ونلبسها. عجبتني شابه بزاف. وكاينه حاجه اخرى توجور ان كادو تفرحي بيه، انا جو لي جور تاع اللي كان يديروا لي ان ستيلو نفرح بيه، نفرح من الناس تفكرك، يقول لك توجور لو جيست هو الصح، الناس تفكراتك ودات لك ان كادو. هذا ما كان لي فيه. جيسبر كو عجبتكم لا فيديو وعجبكم الصوالح اللي شيتهم، وقولوا لي اسكو في الكومونتير اسكو شيتهم، انا بالنسبه لي شيتهمش غاليين، مي قولوا لي اسكو في الكومونتير اسكو شيتهم غاليين ولا شيتهم رخاص، وقولوا لي اسكو عجبكم الصوالح ولا ما عجبوكمش. وهذا ما كان لي فيه، ولا بروش ان شاء الله، وتهلاو في رواحكم، وباي باي.